So الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في vlog جديد. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد الرياض زوين. So هذا الرياض جا في واحد المنطقة سميتها سيدي عبد الله غيات، جنب مراكش، تقريبا بعيداش بزاف، تقريبا شي 10 كيلومتر ولا، المهم ما بعيداش بزاف. يلا نكتشفوا هذا الرياض كامل. So انا دابا هبطت لتحت، قبيلة كنت فاطي راس الفوق، دابا انا هبطت لتحت نوريكم البلاصة فين جالس. هنا هي هادي واحد الجلسة en face مع la piscine، la piscine كاين هنايا، وهادي واحد الجلسة بلديه زوينة هنايا ناضيه. كتجلس مثلا انت قاعد تمضرب في la piscine، تعوم وتجي تريح هنا تستريح واحد شوية. So حنا دابا غادي نطلعوا واحد السطاح، حنا اصلا طلعنا ليه، دابا غير غادي نكتشفوه السطاح اللي كاين. داك نوريكم داك اللي كنت فيه، وهذا اللي كنت فيه، هذا اللي كان فيه دروك انا هو هذا. المهم هي اللي عطاها اليوم، رجع للارشيف. la terrasse اللي كنت فيها قبيلة ليه، و la terrasse الثانية هي هاد la terrasse كتشوف la piscine بهذا المنظر هذا، واحد اللي ناضي. طلع لواحد السطح اخر، واحد ال vue غادي يبان من تما تا هو ناضي. قد ما كتطلع كتعلو قد ما غادي يبان لك ال vue ناضي. لا تقول ما بليش ال vue ناضي. ما فين بقى la terrasse وداكشي اللي la piscine. ومع نبارطاجي معكم كلشي اللي في هذا الرياض، والمعلومات الاخرى غتلقاهم تحت ال description. So الاخوان دابا كما كتشوفوا ورايا شادين الناس تبارك الله داخلين. المهم الرياض تجي لي الناس تبارك الله بزاف، راه معروف. So بارطاجي معكم la piscine، البلاصة فين كاين la piscine، الناس اللي بتعوم les اللي متشلبيخ. La piscine ها هو هنايا، كاين فين تجلس، كاين واحد البلايصه اللي تجلس فيها هي فين وريتكم في الفيديو الاول، كاين واحد la terrasse الفوق. المهم زوين القنت هنايا الصراحة. ندير لكم واحد الجولة خفيفة هنايا في الرياض. شوفوا الدخلة ديال la piscine هنايا، وهنايا كاين الرياض اوتيل. هادي الدخلة ديال الرياض، دخلوا من هنايا. اللي ما غاديش نمشي ليها déjà بارطاجيتو معاكم، تركلوا شوية في الحقول. صراحة زوين هنايا بالرياض، فيه ما يتشاف. المهم كاين la piscine، واهم حاجة الصيف جاي عاوتاني. كاين الليمون. بصراحة الرياض زوين، فيه ما يتشاف. هذه واحد الدخلة اخرى كيف وريتكم هنايا. كاين هنايا واحد الرياض، المهم فيلا صغيره. هنايا عاوتاني حتى هي فيلا صغيره، الدخلة ديالها. المهم كلشي في بلاصة واحده، ولكن فهمتي معزولين باش بنادم ياخذ الراحة ديالو. هذه الدخلة شتا كدير هنايا. خاص ما تكونش شي مرايه، خاص نبانو فيها ضروري وتبانو فيها نتوما. دابا غادي نطلعو لفوق، نطلعو لواحد la terrasse. هاني دخلت دابا la terrasse، la terrasse الثالثه، الثالثه. شوف انت الثالثة هي، كلهم تطلعوا على واحد ال vue ناضيه. طبعا الحال واحد الكريسيات هنايا. شنو هي الحاجة المهمة اللي كندير دابا في هذا الفيديو واللي كنحاول نوصل لكم في هذا الفيديو؟ هي مثلا الناس اللي بيجوا لمراكش، مثلا الناس اللي مسافرين يعني من بلايص اخرين ما تعرفوا على مراكش والو، غيدخل يوتيوب غيكتب مراكش مثلا، اوتيلات فين نبات في مراكش ولا شي حاجه، غيطلعوا ليه بزاف ديال les hôtels بحال هكا وبزاف ديال فيلات اللي كيتكراو فيهم بزاف ديال الحوايج. وباش يعرف مثلا هذيك البلاصة كيفاش دايرة ولا، تدخل لهذا الفيديو هذا تكتشف تا هو، تشوف البلاصة كي دايرة وتعرف اثمنه وتعرف كلشي. By the way اثمنه غنخليها لكم تحت في ال description، ولا غادي تلقاو النمرة ديال السيد، اتصلوا به وتواصلوا معاه، هو غادي يقول لكم مثلا الثمن وكلشي. So الاخوان، طاحت لي واحد الفكرة في بالي، بغيت نديرها مثلا بحال دابا مراكش. انا مثلا مراكش زرتو كله، عرفت فيه بزاف ديال الحوايج. تبان لكم ندير فيه فيديو مثلا نديرو بالعنوان ديال الا جيت لمراكش فين نبات، مثلا فين تبات في مراكش. غادي ندير فيه بزاف ديال les hôtels، بزاف ديال الفيلات، بزاف ديال الرياضات، ندير فيه بزاف ديال ال hostel. المهم نخلط فيه كاع بزاف ديال الحوايج، اللي بغى شي حاجة يقدر يلقاها في هذا الفيديو هذا. بحال مثلا اللي محتاج يكري في مثلا واحد chambre في شي بلاصة بحال هذه، فيها مثلا piscine، فيها فطور، فيها الغداء. المهم انت كتبقى تتواصل مع السيد هذاك الشيء اللي بغيتي. عرفتي انا كندير vlog هنايا. المهم نقول في الاخر تقريبا كاين واحد ال groupe هنايا كبير جا بيديروا واحد المزيكا هنايا في هاد ال piscine هنايا. ماشي بيديروا مزيكا، بيديروا واحد الهيلاله في الاخر. المهم so ما عرفتش نبقى حتى نحضر معاهم لهنايا ولا لا، على حسب الوقت. الاخوان خلينا la piscine دابا ليه كنبداو ندخلوا هنايا نوريكم هنا كيفاش داير. مثلا الا كنتي شاد شي chambre هنا كيف تجلس تسركال وكذا، بس تسركيل هنايا لداخل. تجي ولا كتجلس تما عجبك تجلس تريح، دير مونتاج، دير شي حاجة ناضيه. كاينين بزاف ديال الجليسات، هاد الجليسه هنا هي صراحة عجبتني. المهم على حساب الناس، عائلات وكذا. هنايا كاينه الكوزينة وكاين الدروج ديال ال chambre الفوق. كما شفتوا الاخوان، هذا هو الرياض بودوا. صراحة انا عجبني، المهم فيه بزاف ديال الحوايج زوينين، مع فيه la piscine، فيه بزاف ثلاثة terrasses اللي تطلع عليهم تسركال، خصوصا الناس اللي بتصور ولا الناس ديال الانستغرام. كنتو عائلة عندكم مثلا الدراري الصغار، كاين فين يلعبوا الدراري الصغار كره، كاين بزاف ال activités تقدر ديرها هنايا. المهم بحال مشيتي لبلاصه اخرى خارج المغرب. So غادي نخلي لكم كما قلت لكم في الفيديو المعلومات لتحت في ال description. دابا غنشربوا واحد القهوه.